السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد القضية بغيت ننبهكم بها الاخوان، بالخصوص الناس اللي كتشد الطريق وكتسافر. خلي عندك هذه المعلومة هذه، راه مهمة بزاف وغادي تفيدك. واحد صاحبي عاود ليا واحد القصة ديال واحد خينا كريساوه في l'autoroute، كريساوه مسخط الوالدين بواحد الطريقة اللي هي ذكيه. المهم اسيدي، هاد السيد هذا يعني بياع وشراي، يعني كيشد الطريق ديما، عنده واحد الطوموبيل وكان هز معاه السلعة وشي بركة ديال الفلوس، ما عرفتش بالضبط شحال ديال الفلوس كان هز معاه. على العموم كشطوه مسخط الوالدين، ما خلاو ليه ريال، لا فلوس لا سلعه. كان شاد الطريق في l'autoroute والعصابه كانت تابعاه من اللور. déjà كما قلت لكم السيد كان مستهدف من قبل، رشموه ملي عرفوه عنده الفلوس والسلعه تبعوه. المهم غادي يوقف في واحد الباحة ديال الاستراحه، غادي يمشي للطواليت باش يقضي غراضو. ملي مشى، واحد من هذوك العصابة حيد ليه البلاكه ديال الطوموبيل ديال اللور. رجع هذاك السيد مول السلعة طلع للسيارة ديالو، démarra، مشى، صافي مشى شد الطريق. المهم بقى غادي حتى دازت واحد الطوموبيل تتكلاكسوني عليه، تيشير ليه بصبعو على الطوموبيل زعما اللور، بحال الا شوف راه عندك شي حاجه. السيد ما فهم والو، بقى غادي، بقى غادي، طوموبيلات دايزين. واحد شوية يدوز واحد الطوموبيل اخرى، نفس المشكل عاوتاني، تيكلاكسوني عليه، تيقول ليه راه شوف راه عندك شي حاجة اللور. هنا السيد قال واقيلا راه كاينه شي حاجه، ما فهم والو، وفي نفس الوقت ما حس بتا شي حاجة في الطوموبيل، ما بغاش يوقف، صافي كمل، بقى غادي. عاوتاني واحد المدة هي دوز عاوتاني واحد الطوموبيل ثالثه، كلاكسون عاوتاني عليه، تيبدا يعطيه الاشاره، تيقول ليه راه عندك شي حاجة اللور. هنا السيد تاكد باللي فعلا ربما كاينه شي حاجه من اللور، ولكن رغم ذلك كان منكري وما فهمتي ما باغيش يوقف، يعني فهمتي شاك. المهم بقى غادي، هي دوز عاوتاني واحد الطوموبيل رابعه، كلاكسون عليه، هو يوريه البلاكه، تيقول لي زعما راه البلاكه راه طاحت ليك، تيقول لي وقف باش نعطيك البلاكه ديالك. هذاك اللي هز البلاكه جا القدام ومول السلعة اللور، مشى شعل ال signal ووقف، وهذاك مول السلعة وقف مباشرة من وراه. يلاه نزل من الطوموبيل ديالو، هيا جات عاوتاني واحد الطوموبيل خامسة بلاصات من ورا هذاك مول السلعه، سد عليه واحد من القدام وسد عليه واحد من اللور، ما بقى عنده فين يمشي. هذيك الطوموبيل اللي هز البلاكه فيها ثلاثة د الناس، والطوموبيل اللي وقفات اللور ورا الطوموبيل ديال مول السلعة فيها جوج د الناس. كلهم هادو نزلوا، كلهم شفاره، وحتى دوك ثلاثة الطوموبيلات اللي دازوا تيكلاكسونيو عليه كلهم تابعين نفس العصابه. المهم هبطوا، داكشي كامل مسلح، كلشي هز الجناوه والسيوفه. قال لي ما عندك فين تململ دابا، اي حركة درتيها غادي تجيبها غا في راسك. طلع داكشي اللي عندك، وديك السلعة خواوها ليه كامل، داو ليه كامل دوك الفلوس اللي عنده. المهم ما خلاو ليه والو، وباش ما يتبعهمش حيدوا ليه السوارت، ال contact ديال الطوموبيل، داوه معاه باش ما يدير حتى شي حركه، حيت الا خلاو ليه ال contact يقدر يتبعهم ولا يدير شي حاجه. المهم حيدوا ليه السوارت باش حتى هما يحاولوا maximum انهم يهربوا ويخرجوا في اقرب محطة ديال الاداء. المهم كانت هذه هي المعلومة اللي بغيت ننبهكم بها، ونتلاقاو في حلقة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.